في الدروس اللي فاتت اتعلمنا ازاي نعرض النصوص والصور والوسائط. لكن ازاي بنعرض البيانات؟ ازاي المواقع بتعرض جداول اسعار او مقارنات بين المنتجات، او جداول بيانات للموظفين، او مثلا ازاي بنعمل جدول زي جدول المحاضرات الجامعية؟ ازاي بنعمل الكلام ده؟ السر كله في درس النهاردة، الجداول، التيبلز. النهاردة مش بس هنتعلم ازاي نعمل جدول، هنتعلم ازاي نبنيه بشكل احترافي ومنظم، وازاي نعمل دمج للخلايا زي المحترفين بالظبط، وازاي نوصف الجدول بتاعنا. ده درس الجد وعايز تركيز عالي. جهزوا محرر الاكواد بتاعكم، يلا بينا. طب نيجي كده على السريع نبني هيكل اساسي. نكتب تاب شيفت علامة تعجب كده، نطلع ده كده. طيب اول حاجة اول تاج هنكتبه معانا هو تاج الاب، اللي هو اسمه ايه؟ باسم العنوان الدرس، اسمه تيبل. تيبل. طيب خلينا نعمل كده حاجة على السريع، نعمل هنا تايتل تيبل، ونكتب هنا دايركشن. احنا عملنا دايركشن RTL دي علشان نخلي الموقع بالاتجاه اليمين، زي ايه؟ عشان انه هيبقى موقع عربي. خلي هنا دي اللانج AR. طيب ماشي. التيبل دي بتعمل ايه بقى؟ التيبل دي هي اللي شايله التيبل كله، هي اللي شايله الجدول كله من اوله لاخره. طيب اول حاجه عايزين نعرفها هي الكابشن. الكابشن ده اللي هو ايه؟ عنوان الجدول. مثلا هنخلي الجدول ده مثلا اسمه، هنسميه مثلا كده جدول محاضرات الكلية التكنولوجية المستوى الثاني. هيظهر لنا بالشكل ده كده، الشكل ده كده، ده عنوان التيبل. طيب عايزين بقى نعمل الصفوف والأعمدة. عايزين نعمل صف. ازاي نعمل صف؟ بحاجة اسمها TR، اختصارا لكلمة تيبل رو. وجوه كل صف بنحط الخلايا بتاعته. نكتب هنا TD، اختصارا لكلمة ايه؟ تيبل داتا. تمام، دي الخلية اللي بتبقى جوه كل صف. نكتب هنا مثلا الوقت بالعربي، الوقت، ونكتب ايام الاسبوع. نكتب ايام الاسبوع كده. تيجي بقى نشوف هيبقى شكله عامل ازاي. اهو زي ما انت شايف، الوقت الحد، الاثنين، التلات، الاربع، الخميس. ده بوردر. هتقولي فين الحواف بتاعته؟ اقول لك انت ممكن تعمل الحواف دي. هتكتب كده بوردر، بوردر، بعد كده تكتب مثلا وليكن 3. تيجي نشوف كده الشكل عامل ازاي. اهو عمل لك الحواف بتاعة الجدول. طيب اللي احنا بنعمله ده مش صح. اول صف مش بتبدأ بالTR كده على طول، لازم تكتب T هيت. تمام، الشكل ده كده. وبعد كده تكتب هنا TH. كل واحد فيهم هياخد TH عشان ده هيكون العنوان. تعمل كده، تدوس Alt وتغير كل واحدة فيهم كده. TH ماشي كده. تيجي نشوف كده بقى شكله عامل ازاي. شاكلين بقى شكله عامل بولد كده شوية، لان ده ايه؟ العنوان. اول صف بيكون هو ايه؟ هو العنوان، او اول عمود، مش هتفرق. طيب علشان نعمل خلايا العناوين مش بنستخدم ايه؟ الTD،
بنستخدم تاج اسمه TH اختصارا لكلمة تيبل هيدر. ده بيخلي الخط بولد وفي النص، والاهم انه بيعرف المتصفح محركات البحث ان ده ايه العنوان. عشان نعمل بقى شغل احترافي، جدول احترافي كده، بنقسم الجدول لثلاث اجزاء. اول جزء احنا عملناه اسمه التي هيد. عندك بقى حاجة اسمها التي بودي، وعندك حاجة اسمها التي فود. احنا قلنا ان التي هيد ده راس الجدول، بنحط جواه صف العناوين، يكون في تي ار وتي اتش. طب التي بودي بقى بيعمل ايه؟ ده جسم الجدول، بنحط جواه كل صفوف البيانات، بيكون فيه تي ار وتي اتش. عايزين بقى نقول للمتصفح اللي احنا هنعمل صف جديد، نستخدم قلنا ايه؟ تاج اسمه تي ار اهي، اهو كده اهو. عايزين نكتب الخلايا بقى، الخلايا اللي بتكون بالعرض اللي جواه دي، بنكتب ايه؟ التي دي. نكتب مثلا بقى ان الوقت الساعة من 8 ل10 مثلا، برمجة HTML ولينكس ورياضة وانجليزي. طيب هتقولي ان هنا من 8 لحد 10 هتاخد برمجة HTML ولينكس و PLC الكترونيات ورياضة وانجليزي، كل ده في ساعتين بس؟ لا، مش كده. كل واحد فيهم هياخد مثلا هنا دي هتاخد الوقت، والبرمجة HTML هياخد الحد، واللينكس هياخد الاتنين، والالكترونيات هتاخد التلات، والرياضة هتاخد الاربع، واللغة الانجليزية هتاخد الخميس. بالشكل ده كده تمام. يبقى يوم الحد مثلا الساعة 8 ل10 هناخد ايه؟ هناخد البرمجة. يوم الاثنين من الساعة 8 ل10 ناخد اللينكس. يوم مثلا التلات من الساعة 8 ل10 ناخد الالكترونيات، وهكذا. طيب نعمل بقى ايه باقي الجدول؟ نعمل صف كمان ونحط فيه الداتا دي، تبقى شكلها كده. طيب انت تقول لي ليه انا سبت خانة هنا فاضية؟ سؤال ممتاز جدا. لان انا عايز اعمل، شايف كلمة الالكترونيات PLC دي؟ عايزين نخليها تاخد العمود اللي فوق ده كله. بنعمل حاجة اسمها رو سبان، دمج ايه الصفوف، ونكتب مثلا 2 انها تاخد ايه صفين. تيجي نشوف كده هتبقى شكلها عامل ازاي اهي. واخدين بالكم اخدت الايه التوقيتين دولت، لو يوم التلات هتاخد ايه تبقى الحصة كبيرة شوية. تمام، المحاضرة هتبقى ايه كبيرة شوية، يعني هتبقى في يوم التلات بالذات هتبقى الميعاد بتاعها من الساعة 8 لحد الساعة 12. طيب عايزين نعمل صف كمان، نكتب هنا تي ار ونحط داتا في الخليتين دول. انا عايز دلوقتي من الساعة 12 لحد الساعة 1 بريك، كل يوم بريك. تمام، دلوقتي اخدت خلية واحدة، لا انا عايزها تاخد ايه الخمسة مرة واحدة، الخمس خلايا مرة واحدة. مش تاخد العمود، لا انا عايز تاخد الخلايا اللي بالعرض دي كلها. بنعمل حاجة اسمها كول اسبان، نكتب 5. شوف ايه اللي هيحصل، واخدين بالكم اهي اخدت ايه الخمس خلايا. طبعا الجدول ده انا عارف شكله وحش بس هنظبطه بعدين، احنا دلوقتي بنعرف ازاي نعمل الجدول الاول بعد كده هنظبطه. يبقى نتعلم ان كل سبان بتدمج بشكل ايه افقي، يعني بالعرض. روبو سبان بتدمج بشكل رأسي. كل سبان بتدمج بشكل ايه افقي بالعرض. رو سبان بتدمج بشكل رأسي بالطول يعني. تمام. طيب الكول سبان لو انا عايز ادمج ايه اعمدة، اختصار لكلمة كولوم سبان. والرو سبان لو انا عايز ادمج صفوف.
يبقى اكتب معايا عشان النقطة دي مهمة. الرو سبان لو انا عايز ادمج بالطول، يعني لو عايز الخلية تاخد مكان صفين تحت بعض. طيب الكول سبان لو تدمج بالعرض، لو انا عايز الخلية تاخد مثلا ايه العدد اللي انت عايزه بس جنب بعض. بس خد بالك عشان ما تقولش ما اتطبقتش ليه، لازم تكون في الرو سبان لازم تعمل صف زيادة، صف زيادة، وهنا ما يكونش فيه. عشان ايه؟ الاتنين يندمجوا في بعض. يعني لازم أن يكون ده اكتر من ده، عدد الصفوف بتاع ده اكتر من ده، عدد الخلايا اقصد من ده تكون اكتر من ده. يعني لو خدت بالك هنا واحد اتنين تلاتة اربعة خمسة ستة، وهنا ادي واحد اتنين تلاتة اربعة خمسة. ليه هنا خمسة وليه هنا ستة؟ علشان أنا دمجت اللي هو الخلية دي، خليتها دمجتها مع اللي تحت. هنا اهي، هنا تمام، اتدمجت مكان رابع واحدة اهي. يعني انت مثلا عندك واحد اتنين تلاتة اربعة، رابع اهو، رابع صف او رابع خلية، هتلاقي تنزل هنا واحد اتنين تلاتة اربعة، يبقى هي هتتبع، هتتدمج في رابع خانة. دي واحد، دي واحد اتنين تلاتة، ودي الرابعة اهي. قشطة قشطة، يا رب تكون وضحت. انت بس خليك عارف ان الرو سبان لو انا عايز ادمج ايه بالطول، والكول سبان لو انا عايز ادمج ايه بالعرض. الكول سبان دمج افقي، دمج اعمدة، والرو سبان دمج رأسي، دمج صفوف. تمام تمام. طيب عايزين نظبط الجدول شوية، ندي مثلا لون للعناوين دي كلها، نديها لون. فنيجي هنا مثلا عند التي هيد ونكتب ايه، ونكتب مثلا بي جي color، نكتب مثلا اللون ده. تيجي نشوف كده اهي، لوني ايه، لوني الهيد بتاع الجدول. طيب عايزين برضو نكبر من الجدول شوية، نحط مثلا نزود الحتة دي كده، بنكبر بس، مقلناش حاجة دي، احنا بنكبر بس في الجدول. ونعمل هنا مثلا في التي فود نكتب مثلا، نعمل تي ار، ونكتب الخليتين دول، نكتب هنا ملحوظة، وهنا والخلية التانية هتاخد 5 أعمدة بالعرض، 5 أعمدة بالعرض. تمام، نكتب مثلا يرجى مراجعة القسم تأكيد القاعة الدراسية كده اهي. طب نيجي بقى نكمل تظبيط في الجدول. عايزين نعمل ايه كمان؟ احنا دلوقتي عطينا لون. والله بص يا صاحبي، انا حاسس الجدول مضيق على نفسه شوية، انا عايز نكبره ونوسطن الكلام، ويبقى ايه واخد مساحة شوية من جوه. بنعمل حاجة اسمها ايه، سيل بادنج كده. طيب نكمل، نعمل مثلا ايكوال 20. بصوا بقى تعمل ايه، واخدين بالكم الدنيا وسعت شوية. طب عايزين نخلي الجدول ده في النص شوية، نعمل مثلا align، نكتب مثلا center بقى في النص. طب لو انت مثلا عايز تلون التيبل كله، تكتب هنا مثلا بي جي color، ونكتب مثلا الكود ده كده، اغمقهولك شوية. طب لو انا عايز اوسطن كل دول بقى، التي هيد والتي بادي والتي فوتر، تاخد دي كده كوبي كده، كنترول سي، وتحطها بيست في التي هيد وفي التي بادي، ادي فتحة التي بادي اهي، وفي التي فود، وفي التي فود.
شايفين الكلام اتوسطن ازاي وبقى حلو؟ طبعا انا منصحش بالطريقة دي خالص، ان انت تظبط الدنيا ديت الجدول دوت بال HTML. محدش بيعمل كده، بس انا بوريك اتريبيوت بتعرفها كده، معلومات زيادة عندك. بس احنا بنستايل اي حاجة بالسي اس اس. اوكي. طيب انا شايف الجدول حلو، بس انا شايف الكلام ده صغير قوي، انا عايزين نكبره شوية. عادي جدا. مش احنا اخدنا حاجة اسمها H2؟ حط هنا H2 بسيطة كده. ايه، نعمل هنا ريفريش. ايه، ايه رأيكم في الجدول ده؟ معقول. لكن لو احنا هنتعلم السي اس اكيد هنعمل حاجة احسن من كده بياما. بس احنا كده ايه، بنينا نعتبر جدول احترافي بال HTML. احنا اتعلمنا الهيكل الاساسي التي دي والتي ار، اتعلمنا التيبل، والهيكل الاحترافي التي هيد والتي بادي والتي فوتر، وازاي نحط العنوان الكابشن، واحترفنا دمج الخلايا الكول سبان والرو سبان. الواجب بتاعكم بقى جرب تعمل جدول لمواعيد المحاضرات بتاعتك، واستخدم فيه الكول سبان عشان تدمج ايام الاجازات، وتستخدم الرو سبان لو محاضرة ممتدة لساعتين او فترتين زي ما انا عملت كده. بس خلي بالك برضو انت تقدر تضيف صور جوه الخلايا. يعني انت ممكن تعمل تي دي وتضيف جواه ايمج عادي، زي ما انا كنت عامل قبل كده في ملف كنت عامله زمان. الملف ده، التيبل ده، حطيت هنا ايه بدل التي دي، حطيت ايه صورة عادي. تمام. طيب الواجب بقى ممكن تعمله بالشكل ده كده. حاول فكر ازاي تخلي، انا كنت عامله ايه، كنت عامل ايام الاسبوع دي افقي، كنت عاملها بالعرض كده. انا عايز تخليها رأسي بالطول كده. حاول بقى، حاول تفكر ازاي بتتعمل. حاول تقلد الجدول ده بالظبط. اعمل هنا دي البي جي كولر، واعمل سيل بادنج وكده. كان معاكم عبد الله محمد علي، اشوفكم في الفيديو الجاي، والسلام عليكم.